خايفه لا من مرتضى منصور ولا 10 زي مرتضى منصور. انا بخاف من الله سبحانه وتعالى فقط. على الارض انا ما بخافش من حد. يعني مهما هو عمل ويعمل اللي هو عايزه وانا ما بخافش من حد. انا قلت كلمه حق. احنا مش جايين عشان نصفي حسابات شخصيه، احنا مش جايين عشان مصلحه شخصيه، احنا جايين الشعب المصري ده جايب ورق ومفرغ السيديهات. عايزه اقول لحضرتك بيقوم بعمل غير عادي ومش دور المجلس اطلاقا تصفيه الحسابات الشخصيه مع عمرو اديب او اي شخص. احنا جايين، الشعب جايبنا داخل مجلس النواب عشان حاجه واحده بس، عشان نحل مشاكل الشعب، عشان نتكلم باسم الشعب، مش عشان يبقى فيه 2 بيقفوا عشان يعملوا يصفوا حساباتهم الشخصيه، مش عشان طلبات شخصيه لينا احنا. لا، احنا جايين للشعب ده. احنا ما نسيبش الناس بتموت في الشارع والناس مش لاقيه تاكل والحاله الاقتصاديه سيئه واحنا قاعدين بنصفي في حسابات شخصيه لاغراض والافراد. انا مش فاهمه هو ليه بيعمل كده؟ ليه كل حياته متمحوره حوالين تصفيه حسابات مع عمرو اديب او مع اي شخص؟ انا مش بتكلم على شخص بعينه.